السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في الفيديو ده هقول لكم عن ايديهات المشاهير اللي اغلب الناس بتبحث عليها، وهيكون معانا ايديهات كتيرة في الفيديو ده. فعايزك قبل ما نبدأ الفيديو اللي انت ما تنسيناش بلايك واشتراك عشان تدعمنا. وبس كده من غير ما اطول عليكم، يلا بينا. ودلوقتي هنبدأ باول ايدي معانا، وهو الايدي اللي انتوا شايفينه قدامكم ده، وده بقى يكون ايدي اليوتيوبر شامي. دلوقتي هنفحص حسابه مع بعض، وزي ما انتوا شايفين الحساب عليه 16,000 لايك، وفي الباتل رويال واصل بلاتين، ومش شاحن بويا بسات، وليفل الحساب 72. وما شاء الله الحساب بيطلع هيرو كل موسم، وطالع الجراند ماستر مرتين، وفي الكلاش سكواد برضو نفس الكلام. وهو ده الايدي بتاع الحساب. لو جينا ناخد نظرة عامة على مسار مهن الباتل رويال، هنلاقيه لاعب 3000 جيم 555، والكي عنده 2، ونسبة الهيدشوت عنده 35%. ولو جينا نبص على الأسلحة ما نلاقيش عنده أسلحة. ولو جينا برضو بصينا على الأمنيات مفيش برضو أي أمنيات. وده كان أول حساب معانا النهاردة. وتاني ايدي معانا هو الايدي ده. طبعا مفيش حد فيكم ما يعرفش دراجونوف. هنفحص الحساب مع بعض. هو ما شاء الله واصل الهيرو، وعنده 737 ألف لايك عقبالي أنا كمان، وشاحن كل البيع بسات، وده أمر عادي بالنسبة ليوتيوبر داخل في الشراكة، وبيوصل له كل أسبوع جواهر بالألافات. أنا مش بحسد يعني، ما شاء الله ده أنا نفسي أكون زيه. واصل في الكلاش سكواد مرة واحدة بس هيرو، وفي الباتل رويال وصل كتير، بس هو عمره ما وصل للجراند ماستر. ولو جينا اخدنا نظرة عامة وعلى المسار المهني الباتل رويال، هنلاقيه لاعب 9000 جيم، والكي عنده 3، ونسبة الهيدشوت عنده 44%. ولو جينا للأسلحة، هو ما شاء الله عنده أسلحة كتير، وكل الأسلحة دي هو مشهور بيها، زي ما انتوا شايفين XM8 MP5 شوتجان طويل MP40 UMP والدراجونوف، وبرضه ما ننساش شوتجان البربر. ولو جينا عند قائمة الأمنيات، هو عنده أمنيات، وطبعا كل دي رقصات هتنزل بعد كده وسكنات، وبرضه عنده الساكورا الذهبي. طبعا أمنية أي حد يبقى عنده الساكورا يعني، فأنا برضه هحطها عندي في الأمنيات. وده كان تاني حساب معانا. وده بقى تالت ايدي، وهو ايدي ديجيكسو. طبعا ديجيكسو من اليوتيوبر اللي داخلين في الشراكة والقدامى في فري فاير. وطبعا ديجيكسو معروف بلعبه الخرافي اللي هو تقريبا قريب من الهاكر، وهو مش مهتم بحسابه قوي يعني، واصل في الباتل رويال بلاتين، ومش شاحن كل البويا بسات. حتى هو اصلا ما بيهتمش بكلاش سكواد، حتى وصل فيها للبرونز. ولو جينا عند نظرة عامة، هو ملعبش الا 21 جيم في الموسم ده، ولعب في حياته 17,000 جيم، والكي عنده 2، ونسبة الطاقة في الرأس 40%، ودي حاجة مقبولة جدا. والأسلحة طبعا الUMP والMP40 والأسلحة الباقية. لو جينا عند قائمة الأمنيات مفيش أمنيات. وده كان تالت حساب باين أو رابع حساب. والايدي اللي معانا هو الايدي ده، ايدي بيبو، وهو لسه فاتح من 15 ساعة، وواصل للجراند ماستر، وعنده 49 ألف لايك، وليفل الحساب 73، ومش شاحن آخر بويا باس، ولابس البنطلون البرازيلي الأحمر والنكار المطور، وواصل في مصر المركز 20 بالتومسون. وهو شكله كده ما بيلعبش كلاش سكواد، مش عارف كلاش سكواد بقت مكروهة اوي اليومين دول. ولو جينا عند نظرة عامة، لاعب 227 جيم في الموسم ده، و9000 جيم في حياته، والكي عنده 5، ودي حاجة اسطورية جدا، ومش اي حد يقدر يوصل للكي ده. والهيدشوت عنده 75%، يعني اغلب كلاته هيدشوت. الاسلحة زي ما قلتلكوا بالتومسون والنكار والUMP وبقية الاسلحة. وده كان حساب بيبو. ونيجي للايدي اللي بعده، وهو الايدي ده. وطبعا ما ننساش الاسطورة فرماوي، وهو ده الايدي بتاعه. وزي ما انتوا شايفين معاه سكين وايت الازرق والبنطلون الجاز،
وليفل الحساب 73 وعليه 27,000 لايك. ولو جينا عند نظرة عامة، هو مش لاعب ولا جيم في الموسم ده، بس لاعب 12,000 جيم في حياته، وعنده الكيدي 3.5، ومعدل الطلقة في الرأس 40%. ولو جينا عند الأسلحة، هو ما عندوش ولا سلاح ولا عنده ولا أمنية، وده كان حساب فرماوي. والايدي اللي بعده هو الايدي ده. طبعا عرفتوا الحساب من الايدي بتاعه. هديكوا 3 ثواني عقبال ما تفكروا. طبعا ده ايدي زين. عارف ان فيديو النهارده هيبقى طويل شويه، بس انا تعبت فيه عشان انشرهولكوا وابحث عن الايديات دي. وزي ما انتوا شايفين عنده 183,000 لايك، وليفل الحساب 75، وواصل للجراند ماستر. وهو عامل عنده حلقة في القناة عشان يوصل للجراند ماستر، وهو في الكلام بتاعه ليفل 6 طبعا، وهو من اقوى الكلانات اللي في السيرفر، شاحن البويا باس الجديد. ولو جينا عند نظرة عامة، لاعب 12,000 جيم، والكيدي عنده 3، والهيدشوت عنده 22%. وانا هقولكوا ليه الهيدشوت عنده 22% بس. بكل بساطة عشان هو واصل للجراند ماستر، وجيمات الجراند ماستر ما ينفعش معاها الا البربرة بس. يعني انت لو لعبت بالهيدشوت في جيمات الجراند ماستر، يعني انسى، هتنزل للبرونز من تاني جيم. زي ما انتوا شايفين هو عنده في قائمة الامنيات التيشيرت دون، وعنده الفاير باس التاني بس الذهبي اللي لسه منزلش اصلا في اللعبة. هو برضه حاطط رقصات. طبعا هحط الفاير باس التاني عندي في الامنيات عشان مين مش عايز يبقى عنده الفاير باس التاني والساكورا الذهبي. وعنده برضه بانر الشراكة، والبانر ده سيبنا منه. وعنده برضه الساكورا والترسيمة بتاعت الفاير باس التاني. وعنده برضه رقصة الحمام دي اللي لسه هتنزل برضه، مش عارف بيجيبوا الحاجات دي منين. وبدام جبنا زين ودراجونوف، يبقى لسه اوف منك. وهو ده ايدي عبود يا جماعة، ومتصل من ساعة واحدة بس. وما شاء الله عنده 615,000 لايك، وشاحن كل البوابسات، وحاطط شعار من 5 سنين، ودي اهم حاجة في الحساب يا جماعة. على فكرة شعار ال5 سنين دون مش هتلاقيه في اي حساب. وهو لابس دلوقتي البواباس اللي لسه نازل حالا. وهو طبعا اي حد في الشراكة لما اي حدث جديد ينزل بيجيبه على طول. وبرضه ليفل الحساب 75. وطبعا بقى يا جماعة ما ننساش حسابي انا شخصيا، وحابب اقول لكم ان انا حسابي من اضعف الحسابات اللي في السيرفر اصلا. زي ما انتوا شايفين عندي 682 لايك، وليفل الحساب 42، وفي الكلان ده ليفل 5. وعمري ما شحنت في حياتي ولا اعرف اصلا ازاي بشحن، ومع ذلك مستمر برضه ومش فاقد الامل. زي ما انتوا شايفين لا 151 جيم بس في حياتي، وكاسب 28 جيم، والكيدي عندي 3، ونسبة الهيدشوت عندي 24%. وانا عايزكم انتوا تقيموا الحساب من 10 بالنسبة ان انا عمري ما شحنت في حياتي. وده برضو الايدي عايزكم تبحثوا عليه وتحطوا عليه لايكات، لان انا عايز اشوفه في اقرب وقت واصل 1000 لايك. بس كل ده ما هيحصلش الا لو تفاعلتوا مع الفيديو ده وعملتوا لايك واشتراك ونشرتوا الفيديو في كل مكان. هيحصل باذن الله. وبس كده، اشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.